هادي. تفضل. ادعي معنا امي، ادعي معنا. سير الله يسهل عليك ابنيتي، الله يسهل عليك ما صعب، الله يسهل عليك ابنيتي. ادعي معنا امي. الله يعاونك ابنيتي، حنا باقي ربي. يا ربي امين. الله يسهل صعب خير، الله يجزاك خير يا ربي. امي بوسي يا ماما، امي بوسي. خليها تجي. الله يعاونكم، الله يعاونكم، بارك فيكم، الله يربحك، الله يسترك، الله يخليك ابنيتي، الله يغنيك، الله يقدرك ابنيتي. يا رب الله يعاونك امي. سير الله يرضي عليكم، سير الله الله يعاونك. شوفوا اليوم شكون جا عندي، نهار كبير هذا. واه تباني هكا. ويلي لا انا ما قابلاش. حيدي store. علاش؟ ما قابلاش. واختي انا بغيت، انت مالك مزوجه بيا وطيحه عليا. هادشي كيبان. يا اختي صاحبتي راه دانيا. شوفي حكا قطعتيه. الناس كيبغاو الشعر ما لقاو، انت كتقطعي. اصلا جيبي لي الزيت ديالك صاحبتي ولا خفيف. ياكي هكا مزيان. علاش ما نشفيش الفلتر؟ هكا مزيان، هكا مزيان. يلا bye bye، تهلاي في راسك. تنتيا بغيت نقول لك واحد الحاجة. قول. انا غادي نمشي للامارات. حلفي. في هاد السيمانة وحق الله. حلفي والله. تزيد تدمعي عليا. واش بصح نيت؟ والله كدابه. وحق الله اقسم لك يمينا. غدي معاك حتى دينا. ويلي كدابه ما تيقاش انايا. اقسم لك يمينا. اش كنقول لك جي نشوف قبل ما نمشي. كتكذبي يا صاحبتي، ما تيقاش. ديك الفيزا صبروا نوريهم فيزا. شوفوا السيدي بوسيني غصبك ويلي على الكلبة. خاصك تدعيو معايا ماشي تبقاو تتباكاو معايا. ايمان وين يا ايمان عيقتي. دابا نرجع، دابا نرجع ان شاء الله نهار تزوجوا تعرضي عليا. ياكي وصافي حيدي هادشي غتلوحيه. بغيتي امي تقتلني. نهار تزوجوا عرضوا عليا عندكم، انا كنتسناكم. ياكي والله ما متيقه والله. امتى غترجعي؟ ما عرفت. ياكم نهار تزوج بصاحبتي رجع عافاك عرضوا عليا. الصراحة والله ما متيقه. ما عرفتش. واسيدي واد زبري واش انا نبقى حداك؟ كضحكي. وريتك صاحبتي الفيزا غنبقى نضحك عليك. واش ما الفلتر جابتو مني. المهم عادي. وانت نهار غتمشي ونبقى انا نمشي لشي بلاصة. شكون؟ لا سيتي انا غتمشي نبقى انا اختي بوحدي. شكون قال لك انا اختي غنمشي؟ لا مشيت نمشي لشي بلاصة في المغرب. لا اختي ولا ما مشيتيش للمغرب ولا ربي قدر لك تخرجي اختي نبقى انا بوحدي impossible. لا صافي ما تبكيش. ولي البنت صدمة. سيري بكي شوية في مراكش بارك عليك. وداعا، مع السلامة، الى اللقاء. الى اللقاء يا اصدقائي. والله يا اختي مسخينه بك ان شاء الله. مسخينه يا نازله. انا كنتنظم كنتكلم فرحانة باش تجمعينا اختي باش ما نطيحش عليك الطيمه. الدنيا مجموعة ما ديش هادنا. ماشي مشكل هذا. ماك اختي كتباكى. كتبقى بلاصتك، كتبقى بلاصتك كبيرة وحق الله. عارفه اللي كاين. ربي اللي عالم. ودعوا معايا. نهار كبير هذا. خلينا نقول الحقيقة. نهار كبير. حياني الله بني تركبت معاك. لا تبارك الله عليك. واخا معلقه بلاك 90. ماشي ديالي ديال فؤاد. حبيبتي تبارك الله عليك. نتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله. bye bye. اول حاجة البنات سمحوا لي على التصوير ديال هذا الفيديو حيت ما كنتش معوله غادي نصور. انا كنت كنحط story في سناب والبنات تحت الطلب ديال البنات ديال انستغرام وتيك توك سليمة حطينا فيديو فحاولت نجمع البنات ديال اليوتيوب لقطات وغنحط لكم فيديو. المهم هنايا ليلة قبل ما نخرج جالسة كنجمع في حوايجي، ديت بنتي للصالون راكم عارفين ندير لها حنينه الباروك. هنا حنا في المطار ان شاء الله باش غنمشيو نشوفوا الميمه. الميمه شنو؟ الميمه الحبيبة. عطيني بوسه. كي مثلا ما كنتش معوله باغا ندير vlog، فحاولت نوريكم لقطات من الرحلة المتواضعة وصافي. صافي هنايا ان شاء الله طالعين. الصراحة كانت الطريق طويلة مع دينا، عيات ليا شوية. راكم عارفين انا قلت نشد الطريق بالليل حس ليا باش زعما تنعس، ولكن صراحة تمرتنا. ولكن شوفي ملي كتشوفي الوالدين كتنساي كلشي اختي. هنا وصلنا اختي، عرفتي ضربني داك الغربية اختي ديال المغرب، ولي ما نعاودش ليكم. شديك بلادكم ترحب بكم الحميد تبورش. اول وحده صراحة استقبلتني في المطار هي ماما، جات عندنا. شوفوا دينا كي تلاحت عليها، ما عقلتش عليا اصلا، ذاكراني ما بقاتش كتعرفني. دينا طلعت ليها في راسها، ولات باغا العائلة، باغا الجموع، باغا الوليدات الصغار تلعب معاهم. صافي شدينا الطريق. هادي ماما البنات. شدينا الطريق، مشيت للدار حطيت حويجاتي ودوشت ليا، والغدا كان داير لنا امي الغدا، وراكم عارفين الطريق والليل وعرفتي كي وليت انا ودينا دوشنا بدلنا حويجاتنا ومشينا عندها. المهم خليكم على فيديو، انا ما غنبقاش نهضر، كلشي غادي تشوفوه بعينيكم. وزيدي طلعوا طلعوا شوفوا. الله يا ربي وخليتوني نموت وحدي يا البنية، وخليتوني نموت وحدي. انا هو يسلم على دينا انا. خليها خليها كتشم ريحتها هكا دير عليها. وخلي لي امي ونبوس امي وبتبوس امي. يا بعدا دخلت للدار، خليني نبوس امي. يلا حيدي. شفت البنات الفيديو ما صورتوش انا، صوراتو غير ماما. انا ما كنتش معوله نهائيا غندير vlog. مسكينه امي الله يخطيها علينا، هي اللي جا معنا الصراحة، وهي الفضل وراس المال عندنا الصراحة. مسكينه دارت الحليب والتمر، قالت لدينا هذه الدخلة ديالكم الاولى. وشوفوا راه ما فرقاتش دينا، وراه في الغدا حداها، في ال goûter حداها. ما صورتش لكم حيت كنا العائلة مجموعين، قلت لكم ما معولاش باغا ندير vlog، يعني تجمعوا العائلة وهذا عطيناهم حقهم ووقتهم، راه 3 سنين ما تشاوفناش. وسمحوا لي على هذا الفيديو، والله كنتو باغي تشوفوا امي ما كانتش دايرة الزيف ديالها داكشي باش ما قدرتش نصورها، ومتعودين على واحد ال qualité في التصاور وكنجمع معاكم، وهذا ماشي الخاطر، ما كنتش معوله، بس تحت الطلب ديالكم حطيته لكم. وان شاء الله ابتداء من هذا الفيديو غنبدا نصور لكم des vlogs ونشارك معاكم هذا السفر ديالي.